شادي، ازيك؟ الحمد لله كويس. النهارده الحلقه مختلفه لان هي عباره عن عقليه الجوده، وخصوصا ان احنا في شهر الجوده عالميا، وهنتكلم بالاخص ناحيه الجنب اللي هو شرق اسيا والصين بالتحديد. الناس دي عدت اغلب العالم في ثقافه الجوده، وهو ده الموضوع النهارده بتاع حلقتنا. انا متحمس جدا ان الموضوع فيه عشق بيني وبين الجوده، واشتغلت سنوات كتيره في الجوده. وخلينا نقول ايه اللي ممكن يلمسه العميل النهارده عن الجوده. المنتجات الصينيه، كله بيتكلم النهارده ازاي الصين قدرت تطور المنتجات دي بشكل سريع وملحوظ. انا اقدر اقول من خبرتي ان هم بقالهم اكتر من 20 سنه بيشتغلوا في التطوير ده، يمكن اننا نشوفه النهارده ولكن يشتغلوا بشكل عميق جدا على تطوير ثقافه الجوده. هو ده الاساس اللي بنوا عليه كل هذا التطوير. فالنجاح اللي موجود النهارده للصين في مجال زي مجال السيارات مش وليد صدفه، ده سنوات طويله من العمل والالتزام والثقافه والتوعيه. هو ده اللي احنا شايفينه النهارده، ده حصاد اكتر من 15 سنه في التطوير. وانا بشوف يا شادي حته ان المنافسه هي دي نفسها، وهو ده جزء من ثقافه الجوده، ان احنا لما بنتعلم من بعض وبنغير من بعض في النجاح. يعني مثلا شرق اسيا حتى لما ابتدت هي بصت على النجاح زي من اللين سيجما، ومن يعني من حاجات كتير، من لين مانجمنت والسيكس سيجما وغيرها، اتعلمت منها واتعلمت من قصص النجاح بتاعه الاخرين، وحطت عليها كل واحد اللي يناسب ثقافته. واظن هنا هي كمان يعني، وهنتكلم عليها لسه في الحلقه، هو احنا ازاي نستفيد من الاخرين. بس هرجع تاني للحته بتاعه التجربه الصينيه في اداره الجوده، وهي العادات، صح كده؟ واظن احنا لامسينها اكتر من الانتشار بتاع العربيات الصيني وتطور المنتج بتاعهم، صح؟ بالظبط، يمكن الصين من الدول اللي بدأت فعلا بالتقليد زي انت ما قلت، تقليد اليابان في تطوير الجودة، وبعد كده كوريا الجنوبية، وبرضه ألمانيا ابتدت تاخد المنتجات دي وتقلدها في الأول. بس بدأت تحط ايه اللي مناسب للثقافة بتاعتها. يمكن اللي انت قلته شيء مهم، لأن الصينيين عندهم التزام كبير جدا، من الدول اللي عندها التزام جدا. فقدروا ان هم يستخدموا الالتزام ده يبقى التزام بقواعد الجودة ومعايير الجودة العالميه، وقدروا ان هم يخلوا الجوده جزء من عاداتهم اليوميه. يمكن انا كنت بلمس ده لان عشت فتره طويله من الصين. المديرين والمهندسين والعمال، الجوده جزء من حياتهم، جزء من هويتهم. قدروا ان هم يشتغلوا على الثقافه، ما كانتش موجوده في الاول، ولكن ابتدوا يشتغلوا بعمق على الثقافه ويلتزموا عشان يقدروا يطوروا الجوده. يمكن ده الجانب الاول. الجانب الثاني، الصين متطوره قوي في التكنولوجيا، يمكن شايفينهم النهارده في الذكاء الاصطناعي ازاي قدروا يطوروه. بدأوا يدمجوا أو يستخدموا التكنولوجيا دي لتطوير الجودة. يمكن من الدول اللي اتطورت جدا في شكل زي مثلا كمثال التصوير الرقمي والكاميرات الرقمية، ازاي قدروا يستخدموها في التفتيش على المنتج وتطوير المنتج. فأقدر أقول إن هم مزجوا بين الثقافة العميقة للجودة والتكنولوجيا المتطورة، والمزج ده مش سهل، ده نتاج سنوات طويلة. اذا اعتقد هي ابتدت فعليا من العقل. ابتدوا ازاي من طريقه التفكير، ازاي يخلوها ضمن العادات بتاعتهم، ويدمجوا ده زي ما انت قلت كده مع التكنولوجيا والتطور، صح كده؟ بالظبط، يعني اخدوا جزء من ثقافتهم الالتزام، ابتدوا يحطوا معايير دقيقة، وابتدى يبقى فيه احتفال بثقافة الجودة زي شهر الجودة، يبقى فيه جوائز، يبقى فيه حتى احتفال بمبادرات صغيرة، مش لازم تبقى حاجة كبيرة. بدأوا خطوات بسيطة، قدروا من خلال الخطوات البسيطة دول ان هم يحققوا نجاح انا شايف ان هو متميز وملحوظ. واظن وده اللي يودينا حتى لحته ان ناس كتيره مثلا لسه ما زالت بتعتمد على جداول التقييم والتشيك ليست زي ما احنا بنقول، يعني بتاعه اداره الجوده. ولكن هرجع تاني للحته، لان انا بصراحه لما قعدت اقرا في الموضوع ده اتفاجئت. الناس دي تقدمت بانها غيرت عاداتها، يعني مش عايز اقول السلبيه، ولكن شافوا ازاي يتطوروا حقيقي. وحته كمان ان هو يبقوا بيحتفلوا بيها، ده بالنسبه لي كان حاجه جديده جدا. انت قلت نقطة مهمة اللي هي القوائم والشيك ليست. لو القوائم دي موجودة وكل المعايير موجودة ومفيش التزام بيها، اعتقد ان مفيش حاجة هتتطور. يمكن دي مقولة شهيرة قوي او تعريف للجودة كان قاله هنري فورد، واعتقد ده هو الاساس
في ثقافة الجودة، اعمل الصح أو التزم بالصح لمّا يكون ما فيش حد موجود أو ما فيش supervision أو ما فيش أي رقابة. هي دي الجودة الحقيقية، إن أنت بتعمل الصح وبتلتزم بالمعايير لمّا ما يكونش في رقابة. هو ده اللي نجحوا الصينيين إن هم يعملوه. لمّا العامل البسيط يبقى فيه صدق في الرسالة، والعامل يعتقد، العامل البسيط على خط الإنتاج، إن الجودة بقت جزء من هويته، والجودة جزء من العادات. ثقافته وعاداته، أعتقد إن هي ده النجاح. من بدون رقابة، بدون ضغط، بدون تعليمات، أعتقد إن هو النهارده قدرنا نوصل في الصين، أو الصين قدرت توصل إنها تعمل منتج جيد، وإن العامل يبقى هو الرقيب على ذاته. ولمسناه حتى في المنتجات وتطورها. يعني النهارده المنتج الصيني من 10 سنين لما نيجي نبص على رحلته، والنهارده حتى طريقه تطوره ازاي مرعبه. حاجة كمان اللي بتميز الصين، عندهم سرعة غير عادية في التطوير. يعني بيعترفوا بالخطأ، بيطوروا الخطأ بسرعة غير عادية. يمكن الشركات النهارده بنعمل مقارنة بين الشركات الأمريكية والألمانية والعالمية واليابان كمان، في إمتى الوقت الزمني المطلوب إن أنا أنزل منتج جديد. ممكن ياخد 3 سنين، 3 سنين ونص. النهارده الصين نجحت إنها ممكن في خلال سنة أو أقل ده حقيقه. إنها تنزل بمنتج جديد تماما بتكنولوجيا عالية وبجودة عالية. معادلة صعبة. هي الغريب فيها ان حتى بقوا يحسنوا من نفس الموديل في نفس السنه زي ما انت قلت، وبتبان حتى انها كانه اختلاف في طريقه التصنيع. ولكن اعتقد ان هو ده فعلا نابع من ثقافه العادات وادارتها واداره الجوده والالتزام بده. لان هم بدأوا يا رشيدي برضو يحطوا متطلبات العميل هي الخطوة الأولى في تطوير أي منتج، وأعتقد ده اللي بيخلي الصين تشتغل النهاردة بسرعة كبيرة. احنا بنتكلم على جين زي والتطور في الأجيال والسرعة، بقى في سرعة كبيرة قوي، في تغير كمان في متطلبات العميل. فالصين خلت النقطة دي أو وضعت النقطة دي بتاعت متطلبات العميل كخطوة أولى لتصميم المنتج والتصنيع والتطوير، يمكن كمان خدمة ما بعد البيع. النقطة دي مهمة جدا، ان احنا كلنا مثلا لما بنيجي حتى نحاول نعمل حاجة، تلاقي في ناس اللي هم بنقول عليهم perfectionists او اللي هم اللي دايما بيبحثوا عن الكمال. ولكن الحقيقة ان الاستمرارية اهم من ان احنا نطلع الكمال نفسه. الكمال لله وحده طبعا، بس هي الفكرة ان الاستمرارية والتصحيح والتطور الدائم، انا بشوف ان هي دي حاجة كلنا بنتعلمها، بس ممكن ما نكون مش بنتكلم عليها. متفق معاك تماما، ودي اعتقد هي العقليه اللي موجوده دلوقتي، وهي دي اللي بتتبني عليها الصناعه في الصين. انا ممكن انزل بمنتج 80% في الوقت المناسب ب 80% من المتطلبات، ولكن في الوقت المناسب، واقدر اطوره من خلال رحله التطوير المستمر. انما الانتظار ان انا اوصل لمنتج كامل زي انت ما بتقول، او البيرفكت موديل او البيرفكت براند، اعتقد دي لحظه مش هتيجي، لان التطوير رحله لا تنتهي. فان انا انزل ب 80% من متطلبات العميل في الوقت المناسب او الوقت الصح بتكلفه منافسه، اعتقد ان هو افضل كتير من ان انا انتظر، لان انا هنتظر للابد. واعتقد هي دي الحته الحلوه اللي فيهم، ان هم اتعلموا الدرس ان السرعه في تحسين الاداء اهم كتير من ان انا اتاخر. وحتى خلوها صعبه على المنافسين على فكره ان هو يفضل صعبة يواكب جدا، ده. صعبة جدا. النهارده انت بتشوف المنتجات الصيني كل شهر في منتج جديد من احد الشركات الصينيه. بالمقارنه للامريكي، انت بتشتغل في المجال، فانت شايف بالمقارنه بالمنتجات الاوروبيه والامريكيه، اعتقد ان الفجوه بقت بتكبر. كبيره جدا، خاصه في السيارات الكهربائيه. ده صحيح. يمكن السيارات الكهربائيه كشفت الفجوه الموجوده في التكنولوجيا وفي السرعه. وتحسين جودتهم باينه. يعني بصراحه انا واحد من الناس لو سالتني من سنه اقول لك لا، ده الصيني لسه قدامهم. انما التطور اللي بيعملوه سريعا بيخليك ان انت حتى بتغير رايك حتى فيهم كل شويه بسرعه، لان ما شاء الله لا بيتداركوا اي اخطاء او اي مشاكل بيقابلوها، بيحاولوا دايما يشتغلوا عليها. بيشتغلوا عليها وبيشتغلوا بسرعه. بيشتغلوا بسرعه. اعتقد اللي ساعدهم في ده شيء دي التكنولوجيا، لان هم قدروا يطوعوا التكنولوجيا والذكاء الصناعي في تطوير الجوده وتطوير المنتج. يعني التطور التكنولوجي اللي موجود في الصين النهارده قدر يوضح الفجوه ويزود السرعه في التحسين. عجبني برضو لما ابتدينا نتكلم على شهر الجوده، ان هم ازاي خلقوا او عملوا من شهر الجوده عالميا ده احتفال شهري كل سنه ليهم، وحتى بالعامل البشري. يعني ازاي يخلوا قصه النجاح مش بس كمصانع او كشركات، ولكن بالعمال او الفنيين او المهندسين.
يمكن انا كنت اشتغلت فتره طويله في الصين، فموجود شهر الجوده في العالم كله، هو شهر عالمي في شهر نوفمبر، ولكن في الصين تحس ان هو مهرجان. يعني الفتره اللي كنت موجود فيها في الصين انا ببقى سعيد بشهر الجوده من كميه الاحتفالات، كميه التوعيه. وهنا الاحتفال بقى، ودي نقطه انا بعتقد انها مهمه عاوز القي الضوء عليها، الاحتفال هنا بيبقى بالعامل، العامل اللي قدم فكره بسيطه لتطوير المنتج. كلها قصص نجاح بيهتموا بيها، مش في زي دول اخرى بيهتموا بالاداره العليا او بيحاولوا ينسبوا النجاح للاداره العليا. لا، هنا بينسبوا النجاح لفريق العمل اللي اشتغل فعلا في التطوير. والصين من ثقافتهم ان هم بيركزوا مش على النجاح الفردي، بيركزوا على نجاح الفريق. عامل من الانتاج مع مهندس من الجوده مع فني من الصيانه، الفريق ده هو اللي طور، الفريق ده هو اللي هنكرمه. يمكن بنشوف وبيتكافئ بطريقه بيتكافئ مناسبة. ماديا طبعا ومعنويا، ورئيس مجلس الاداره، ويمكن على مستوى برضو الاقليم وعلى مستوى رئيس مجلس الاداره النجاح بينسب للعامل. لما العامل بيجيله النجاح وبيلاقي نتيجه مجهوده، بيبقى فيه اصرار على التطوير المستمر. السنه الجايه بيبقى فيه منافسه. دايما احنا لما بنحضر كنا بنشتغل في الفتره دي في الصين، ايه اللي هنقدمه كفكره جديده او تحسين للسنه الجايه او الاحتفال الجاي، بنخلق روح المنافسه، بيبقى فيه مبادرات جميله. اعتقد ده العمق اللي اشتغلت عليه الصين، عمق ده لسنوات طويله، مش وليد اللحظه دي. يمكن النهارده زي حضرتك ما قلت احنا شفناه فين، في المنتج النهائي او تطوير المنتج، ولكن دي سنوات طويله. هي دي ان هو خلوا المنتج وتحسينه هو اللي يتكلم عن الانجاز ده، وبعد كده بقوا يطلعوا يتكلموا ان احنا بنكرم وبنعمل. يعني حتى تحس ان هو المبادئ اللي الناس كلها قاعده بتتكلم عليها حتى في الموارد البشريه، وربط ده الانتاج مع ان هو يتكافئ العامل او الفني او حتى الموظف، هم عملوا ده وبان في المنتج. بس الزبون او العميل في الاخر هو حس ان هو المنتج اتحسن، لكن هو ما يعرفش ايه اللي وراه. وده مثال هايل لكل حتى الشركات والمصانع انها ده يكون فعليا طريقه تطويرهم في العقليه. انا شايف ان هو درس مفيد. يمكن احنا اتكلمنا قبل كده ان دول افريقيا وشمال افريقيا والشرق الاوسط في تطوير كبير في صناعه السيارات وفي استثمارات كبيره. اتمنى ان الدرس ده يكون درس مستفاد لكل الشركات اللي في افريقيا والشرق الاوسط اللي بتشتغل في مجال تطوير الجوده، ان احنا نبدا بالثقافه، نبدا بعمق في الثقافه، ومن اليوم الاول نبدا في دمج التكنولوجيا في التصميم، في التصنيع، ويمكن كمان في خدمه ما بعد البيع. لان التكنولوجيا النهارده ممكن توفر وقت كتير وتكلفه كبيره. في بعض الناس بيفتكروا ان التكنولوجيا ممكن تزود التكلفه، ولكن كل قصص النجاح اللي شفناها بتاكد ان التكنولوجيا قدرت انها تقلل تكلفه تطوير الجوده. والله يا شادي، هو انا نفسي ان احنا كشركات حتى في منطقه الشرق الاوسط وافريقيا نتعلم من قصص النجاح الصينيه، اللي هو ازاي تتحول العقليه بتاعه الناجحين من مجرد شغل او يعني طريقه تصنيع الى عادات ازاي نحسن من ادائنا، وازاي ينسب الفضل ده للفريق، وازاي نحسن اداء الفريق. مش بس مجرد ان انا بستف ورق واحط جداول مراقبه واشوف العامل ده واللي هو كاني ماسك له خرزانه. لا، الموضوع مش كده خالص. زي ما قلت لك محتاجين نهتم شويه بثقافه الجوده، لان هي الاساس. محتاجين نهتم بالعامل اللي هو بيصنع العمود الفقري للصناعه. انت بتشوف يمكن في ثقافه المنطقه ان احنا دايما بنشوف ايه، نشكر سياده المدير ونشكر رئيس القطاع ونشكر رئيس محدش بيجيب سيره العامل اللي تحت خالص. محدش بيشكر العامل اللي هو فعليا هو اللي بيعمل التطوير. وافضل افكار في تطوير الجوده بتيجي من الشخص اللي بيعمل العمليه او بيعمل العمليه التصنيعيه، لان هو اقرب واحد للعمليه، هو اكتر واحد عنده خبره. ده صحيح، يبقى في صدق في الرساله. صحيح 100%. صحيح 100%. لو حبيت الخص الحلقه بتاعتنا النهارده في سؤال، لو انا هسالك النموذج الصيني في اداره الجوده تلخصه في ايه ككلمه؟ الانضباط. انضباط في تطبيق المعايير، الانضباط في التطوير، الانضباط في تنفيذ التعليمات، في انضباط بشكل كبير جدا، وهو جزء من الثقافه الصينيه. اتمنى نشوفه في الثقافه العربيه. انا اتمنى اضيف للانضباط حاجه صغيره، واعتقد هي برضو كانت موجوده هناك، وهي الزخم. يعني ايه الزخم اللي انا اقصده؟ هو المحرك او ان احنا بنعمل حركه جمعيه نحو الانضباط كمؤسسات. لان ده لما بيحصل وبنخلي الحركه انسيابيه وموحده مع الانضباط، بتعمل التطور اللي هو التلقائي.
صح كده؟ انت لخصت بكلمه جميله ومتميزه يعني في اللغه العربيه. الفكر الجمعي، لان هو ده فعلا اللي بيحصل في ثقافه الجوده. ان الثقافه الاول بتبتدي ازاي؟ ثقافه فرد، ثقافه فريق، ثقافه مجموعه، وبعد كده تبقى ثقافه دوله. النهارده لما نتكلم على الصين هنتكلم على صناعه السيارات والتطوير اللي تم. ما ينفعش تبقى الثقافه مرتكزه، هو ثقافه مؤسسيه، ثقافه للدوله. نتمنى نشوف الدول العربية عندها هذه الثقافة، وأنها تصل لهذا التطور التكنولوجي وتطور في صناعة السيارات. والله يا شادي أنا سعيد بالحلقة بتاعتنا النهاردة، وخصوصا ان احنا عشان يعني نسهلها للناس، هي دايما التطور بيبقى بتفاصيل صغيرة واضافتها لعاداتنا اليومية ولحياتنا، عشان دايما تحسن من ادائنا في مختلف المجالات. صح بالظبط، متفق معك. هي خطوات بسيطة ولكن دايما تبقى للأمام إن شاء الله. مرة تانية يا شادي، أنا سعيد دايما إن أنا أشوفك وفعلا لقاءاتنا مش بس ناحية إدارة الجودة، ولكن في العموم أنت دايما بتضيف قيمة فعلا في الحتة بتاعة العادات وطريقة التصنيع وحتى الانضباط زي ما احنا قلنا النهاردة ولخصنا. بشكرك يا شادي جدا، بالذات إن احنا في شهر الجودة وإلقاء الضوء على الجودة. أعتقد ده بداية في تغيير الثقافة في هذه الصناعة في هذه المنطقة. فأنا بشكرك بجد، لأنه موضوع مش كل الناس بتتكلم فيه، بس اتمنى ان احنا نتكلم فيه اكتر الايام اللي جايه. لا ان شاء الله، وبعدين احنا مع بعض يعني ان شاء الله. الحمد لله، يعني ايه بنتجه ناحيه سلسله ما شاء الله وبتمد مننا ونحاول ان احنا نبسط معايير الجوده، نحاول ان احنا نخليها بسيطه للمستهلك كمان. يمكن بعد كده ممكن نتكلم ازاي المستهلك يستفيد ويساعدنا في تطوير الثقافه ان شاء الله. صحيح. شرفت يا شادي. شكرا ميرسي، تسلم وشرفتني. شكرا.